يريدها من ظاهر بن سلمان المراني فالمرحوم الشيخ سعد بن غنيم رحمه الله. يقول: سلام يا أهل الوفا والمواجيب، يا كاسبين الطيب دقه وجله، يلي لكو في المجد رمز وتجاريب، والكل منكو مزنت مستهله، ربعي جهينه مركز الجود والطيب، أفعاف لهم دايم نجوما مطله، دخيله ما يلحقه له عذريب، ولا يشوف من سود الليالي عضله. اليا حداك الوقت وزمانك صعيب، ازبن على اللي كايد الحمل شله، اخو سنيده لا حدث كالمناديب، محدن من الشيخان يقف محله، كم واحدا عداه حر اللوهيب، وسجل لها التاريخ صفحه مجله، يوما به العجوز تنخر جنيب، وقف لها السياف سيفه يسله، تزبن على اخو سنيده وانها ملكنها تريد، في موقفا فيها النشامه مقله، نصح على اخو نوره حطيب المضاريب، والكل منهم دوم فعله يدله، لبالها الحاجه ومطلوبه يجيب، اطلق لها المسجون من كل مله، يا هيه يا مبعدين المطاليب، اليا وصلتوا دار صياح قله، نجم السعد لبان ما ظنتي يغيب، نجم السعد يمير في كل حله، عقب حرار معاهدين المعازيب، ما فيهم اللي ينقض العهد لله، واليوم به ناس تحز الماء العراقيب، وتحط بالاجواد 90 عله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.